حيا الله متابعين يوتيوب، حياكم المبطن الليبي على اصوله. المقادير يا جماعه مكتوب تحت صندوق الوصف. نسيت اعرفكم عن روحي، معاكم يوسف زينل كيتشن مملكه البحرين. يا جماعه ضروري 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 تسوون الوصفه بالضبط اللي قلتها، والله العظيم وايد مينونه وايد قويه وايد لذيذه. انا اشوف هالوصفه ممتازه حق مقبلات في رمضان. في البداية نحتاج بطاط متوسط الحجم ومكشور وغير مسلوق. والحين ابتدي اقطع البطاط. اول قطع حق البطاط احاول اوصل تقريبا ل 75% من حجم البطاط، وعقب القطعة الثانية اقصها كلها علشان اسوي بنفس الطريقة اللي يكون البطاط مبطل فمه. والحين ابتدي اسوي الحشو للبطاط. في البداية اضيف اللحم المفروم، بصل مفروم ناعم، معدنوس، فتات الخبز، صفار البيض، طماط معجون، وحق البهار اضيف البابريكا، فلفل احمر، خرقوم، قرفة والفلفل الاسود. اللحم اللي استعملته يا جماعه لحم غنم مفروم ناعم، و30% خليت فيه دهن اللي هو الشحم. ودائما يا جماعه تضيفون اي نوع من الخضروات تبونها نفس البصل او المعدنوس، حاول يكون مفروم فرم ناعم عشان يتجانس بشكل افضل. وقوام اللحم يا جماعه اذا تبونه مثل البرجر حاولوا تعجنونه قليل، اذا تبونه قوام مثل الكفته او الكباب المشوي او عجنوه اكثر. وصفار البيض يعطيكم شوي الريتشنس فيه، ومرقوه. كنت مفروض استعمل البصل الاخضر بس للاسف ما حصلته في البرادات، فاستعملت البصل الابيض. ونيا الحين حق الخطوه الثالثه، كل اللي علينا نسويه بس نحشي البطاط. كل اللي عليكم يا جماعه تفتحون البطاطا شوي وتاخذون شوي من كميه اللحم، لا تخلون وايد بس شوي، وتخلونها داخل وتضغطونها. انا شفت كم من وصفه في ناس مثلا يجون ويطبخون البطاط يسلقونه قبل لا يسوونه، بس انا ما جربت، فتبوا تجربون تشوفوا. بس يمكن شوي تكون سهله، يمكن تتنتف عندكم ذا وقت اللي تحشونه وقت السلق، بس انا افضل كذي اشوفها بشكل افضل. يا سلام، خليها على جنب. ونيا حق الخطوه الثالثه، كل اللي عليكم تسوونه تخلونه في الطحين. تحركونه شوي شي، تطقون الطقه طقتين تشيل منه الطحين الزايد. تخلونه في البيض وتخلونه في البقسماط، تخلونه على جنب. ونصيحة يا جماعة، اليد الجافة خلوها في المقادير الجافة، اليد الرطبة تخلوها في المقادير الرطبة، علشان ما تصير عندكم مثل الكيك والطحين كله يتم على صبعكم وتصير العفسة والقلاقة. بهالطريقة ولا شيء بيلصق في يدكم. والحين حق الخطوة الرابعة، ونقلي المبطن الليبي. زيت، خلوه زيت غزير يا جماعة، تبون البطاطا تغرق، وعقب ما تنقضونها أول ما تجهز. والحين كل اللي عليكم تسوونه يا جماعة تقلونه. يفضل تخلونه في زيت عميق عشان ما تتمون كل شوي تقلبونه ويتفتت عندكم. ونصيحة يا جماعة، شوفوا الكمية اللي عندي هنا، ما تضيفونه كله مرة واحدة لأنه ما بينطبخ، صدقوني بيشرب كله دهن عقب وما تحمر عندكم، ودرجة حرارة الزيت وايد بتنزل. يفضل تضيفون شوي شوي عشان بسرعة بعد يجهز عندكم. واقليه يا جماعه لدرجه حراره 150 سلسيه تقريبا 10 لربع ساعه. ليش قلت لكم من 10 لربع ساعه؟ لانه يعتمد على حراره الدهن، ممكن تزيد شوي وتنقص، وحتى السمك البطاط يفرق. عقب تقريبا ربع ساعه جهز عندي المبطن الليبي. تعرفون ايش يسمون مبطن؟ اعتقد لانه يحطون في البطن البطاط لحم. ويا جماعه اول ما يجهز عندكم مبطن ليبي ضروري ترشون عليه رشه ملح من الجهتين. يفضل من البدايه لان الحين تكون البطاطا حاره فالملح يذوب فيها. معلومة مهمة يا جماعة، وقت القلي حاولوا تاخذون لكم أي نوع من الشخال أو شيء وتشيلون منه فتات الخبز اللي طاحت. ليش؟ عشان الزيت ما يحترق وحتى ما يلصق في البطاط يصير أسود. طبعا هالطريقة يا جماعة مو بس حق هالطبخة، حق أي طبخات اللي تستعملون فيها طحين أو بتستعملون فيها البقسماط. مو بحلو في القلية الثانية أو الثالثة تشوفون كله فتات الخبز محترق وملصوق في القطع الجديدة. يلا نذوق يا جماعه. الاكل المقلي المفروض تاكلونه حار بحار، يعني اول ما تشيلونه 5 دقائق يبرد تطقونه عشان يتم القرمشه اللي فيه وكل شيء. لا تنطرون اللي عقب ساعه ساعتين، لا ما يصلح، حالاته نفس الوقت. اسمع القرمشه.
واو، انا متاكد ان جبته 100% صح. عصارة اللحم، ماي اللحم راح شوي في البطاط، شيء رهيب قسما بالله، شيء قوي. تبون هالقرمشه بس تاكلونها نفس الوقت حار بحار. يا ريت هالطبخه سويتها في رمضان، وايد ممتازه. احلى تحيه للشعب الليبي الكرام، الاكله ذي وايد لذيذه، بالزاف اختير المبطن الليبي. يا جماعه طلبتكم سووا هالوصفه، سهله وسريعه، حتى عقب ما حشيتوها مو لازم تطبخون نفس الوقت، تقدرون تخلونها في الفريزر الوقت اللي تبون تسوونه. وصلنا لنهايه الحلقه يا جماعه الخير، اتمنى عجبتكم الوصفه، لا تنسون اللايك والسبسكرايب وتفعلون زر الجرس وتطرشونه حق ربعكم خلي يسوونه لكم. تشاو.